النهاردة هنعمل طريقة تخزين البرقوق بدون سكر، بدون ما نغليه على النار، بحيث انه يحتفظ بنفس الطعم بتاعه وبكل الفيتامينز والمعادن بتاعته. بس قبل ما نبدأ، انا اسمي مروة. اشتركوا في القناة لو مش مشتركين واعملوا لايك وشير، واحب اشكر كل السبسكرايبرز اللي معايا. اول حاجة، انا عندي هنا نوعين من البرقوق، نوع احمر وده اللون المدور، النوع التاني هو احمر بس اصفر من جوه وطويل شوية. اول حاجة عملتها اني غسلت البرقوق وجبته. بعد ما غسلته بحضر البرطمانات بالشكل ده البرقوق الاحمر المدور. هرصه هنا في البرطمان ده واحدة واحدة كده، وفي البرطمان التاني هحط اللي هما البرقوق اللي هو اصفر من جوه زي ما قلت لكم، بس هو طويل. هحطه هنا في البرطمان ده. حابه ان انا افصل دولت عن دول هنا في البرطمانين دول. البرطمان التالت ممكن احطهم شويه مختلط، مفيش مشكله. انتوا كمان ممكن تحتفظوا بالبرطمانات دي لمده 2 سنين، او ممكن تستخدموها في الشتاء الجاي. دي الناس اللي بتحب تاكل فاكهه الصيف تاكلها في الشتاء، يعني فبيبقى طبعا الفاكهه بتبقى وحشانه، فبنحب ناكلها في الفتره دي. بس بقى برص البرطمان التالت بالشكل ده لغاية ما تنتهي الكمية اللي انا عاوزاها. اهم حاجة ان احنا هنا ما نضغطش جامد، نضغط ضغطة خفيفة على البرقوق، وفي نفس الوقت الفاكهة اللي احنا بنخزنها تكون عندنا جامدة شوية. في الفترة دي انا هنا محضرة مية مغلية في الكاتل، او ممكن تحضروها عادي في البراد على النار. بصبها فوق البرقوق برطمان برطمان بالشكل ده لغاية ما تخلص كمية البرطمانات اللي عندي. المية المغلية دي هنا بتعمل لنا ايه؟ بتعقم الفاكهة وبتعقم البرطمان كمان في نفس الوقت. فهنا ممكن اسيبها من 3 ل5 دقايق لغاية ما تبرد. المرحلة دي مهمة جدا في التخزين. وبعد ما بردت المية انا همسك واحد واحد وانزل المية منه بالشكل ده. وبعدين قلت لكم انا هنا بصفي المية من البرطمان، وادي البرطمان التاني برضو بصفي المية منه. اهم حاجة ان احنا ما نخرجش الفاكهة بره ونصفي المية، لا، انا عايزة الفاكهة في البرطمان موجودة ونصفيها كده من البرطمان واحدة واحدة، بحيث ما يبقاش معايا اي كمية من المية. واخد المية دي واحطها تاني على النار لغاية ما تغلي تماما، وبعد كده هرجع اصبها تاني في البرطمان. المية مغلية جدا، ارجع اصبها تاني في البرطمان فوق البرقوق. ودي مرحلة مهمة جدا جدا واحنا بنحط المية، انها المية تبقى مغلية جدا، ونحطها في البرقوق فوق البرقوق تاني، علشان احنا نضمن ان هو ما يحصلوش اي نوع من البوظان. تمام كده. نغطي البرقوق تماما بالمية المغلية كده، عقمنا البرقوق وعقمنا البرطمان، وهنضمن ان احنا ناكل برقوق بنفس طعم برقوق الصيف بالظبط، بدون سكر بدون مواد حافظة. بس ناقص خطوة مهمة جدا. الخطوة دي ان احنا كمان لازم نغلي الغطيان بتاعة البرطمانات. انا هنا غلياهم، وفي نفس الوقت كمان لازم نتأكد ان هو متبرشم كويس، ان احنا نقفله جامد جدا. وبعد ما نقفله جامد جدا نتأكد ازاي ان هو متبرشم كويس، هوريكم دلوقتي. من الخطوات المهمة جدا في طريقة حفظ اي نوع من الفاكهة او اي حاجة من المحفوظات، ان احنا لازم الغطا يبقى متعقم، وفي نفس الوقت ان هو متبرشم كويس جدا. شايفين انا بقفلهم ازاي؟ عشان الطريقة تنجح لازم نعمل الخطوات بالظبط، نتأكد ان احنا قفلناه كويس. وكمان عشان يتقفل الغطا باحكام هنقلبه البرطمان كده upside down ونسيبه لمدة يوم كامل، ونغطيه ونسيبه لمدة يوم كامل. بعد يوم كامل جيت بقى عشان نشوف الغطا قفل ولا لأ. هنحس بالكابسلوك كده، ان انا لو قلب البرطمان بالشكل ده وحطيت ايدي عليه من فوق مش هحس ان هو البرطمان بيتهز ولا الغطا بيتهز تماما، هحس ان هو مقفول. فكده يبقى الغطا مقفول باحكام تماما. يكون عجبكم الفيديو تعملوا لايك، واشوفكم في فيديو قريب. باي باي.